تحدي طبخ، هذا الفلتر بيقول لك انت بس اقلب المقلاي لما تحس انه زبطوا. اوكي قلبتها تمام، اقلب. اوه حرق، انحرقت شوي. اوكي تمام ما في مشكلة. 1 2 3 يلا اقلب. انحرقت ولا ما انحرقت؟ بدي الذهبي، لازم اخذ الكاس الذهبي يا جماعة الخير. دقيقة. 1 2 3 هوب. بسرعة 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 بسرعة. 1 2 3 هوب. اوكي ليش عم بيروحوا لورا؟ ليش عم بيروحوا لورا؟ مستحيل يا جماعة الخير، شو عم بيصير؟ لا ولو